انتم الاخوان دابا ان شاء الله غنطلعوا للطياره اللي غدينا ان شاء الله لسيفيا. حنا ركبنا من مطار رباسالا. دابا حالا ان شاء الله نطلعوا الطيارة. تقريبا دابا الساعة 10 ليلا، وبقاو معنا ان شاء الله باش نكملوا ال vlog ديالنا. السلام عليكم اخوان اخوات، اليوم ان شاء الله جينا باش نوريكم واحد المدينة اخرى في اسبانيا، اللي تقريبا مدينة كانت مدينة عربية اسلامية في عهد الاندلس. هي مدينة سيفيا. سيفيا كما يقال على اشبيلية. كيف تشوفوا اجواء رائعة هنا في هذه المدينة هذه. هذا هو ال centro، هذا هو الساحة اللي معروفة هنايا في سيفيا. تيجيو لها les touristes بزاف، السياح هنا كيف تشوفوا بزاف ديال السياح تيجيو لها. فيها مناظر صراحة ديال التراث القديم ديال في عهد الاندلس. كانت هذه مدينة غتكون مغربية لولا الاستعمار اللي كان من طرف الرومان على الاندلس. هذه الساحة كيف تشوفوا هنايا، هادو هما les touristes اللي كاينين عندهم، بحال داكشي ديال مراكش كيف تعرفوا، بحال هادشي ديال مراكش. هذه النافوره هنا غنوريها لكم، هي هذه. الاجواء هنايا مشمسه بزاف، يعني الجو حار. سيفيا طول السنة تقريبا حار، كتكون قليله باش تكون الشتا ولا تيكون البرد. هادشي اللي كاين. المهم بقاو معنا ان شاء الله نوريكم جميع البلايص اللي معروفة بمدينة سيفيا. النقطة اللي مهمة هو راه بالنسبة للمغاربة الا بغاو يجيو هاد المدينة هذه، كاينين بزاف ديال المطارات في المغرب اللي غادي تلقاو البي ديالهم رخاص بزاف. مثلا انا جيت من الرباط، كاين طنجه، كاينه مراكش، يعني حاولوا تقلبوا على اتساع باش تلقاو البي رخاص شوية. هذا هو اللي كاين. المهم بقاو معنا ما تزابيوش. ان شاء الله غادي نتوجهوا واحد مكان اللي معروف هنا في سيفيا، سميتها Plaza de España. هادو بيكالات اللي بغا يدور المدينة بلا ما يركب ديال سيفيا، بلا ما يركب في البيس. الاخوان هاد البلاصة هادي تيقولوا لها Plaza de España، مكان تيجيو ليه السياح بزاف، وهو من الاماكن المعروفة هنا بسيفيا، ما يقال باللغة العربية اشبيلية. التراث ديال الاجداد ديالنا هنا باسبانيا وبالخصوص سيفيا، يعني اشبيلية الاندلس، هنا فين كانوا المسلمين حاكمين اوروبا. نتمناو شي نهار حتى حنا نرجعوا هاد الاماكن تكون ديالنا. هادشي اللي كاين. هي Plaza de España في سيفيا. صراحة تراث ديال الأندلس، كما أننا في هذاك العهد، ولكن مسلمين شو كيفاش كانوا تيخدموا، هادشي كان رائع الصراحة. مناظر رائعة. Plaza de España. كيف تشوفوا الإخوان، هذه هي Plaza de España. هذا المكان أشهر الأماكن هنا بسيفيا، تيقولوا ليه Plaza de España. في واحد الواد هنايا، داكشي صراحة رائع. المهم انا غادي نوريكم جميع الاماكن اللي ممكن اي واحد جا لسيفيا باش او ما يقال باشبيليا باش يشوف هاد الاماكن هذه. صراحة اماكن رائعة جدا، مناظر ممتعة. هذا واحد المتحف هنا بسيفيا فيه الاثار ديال بعض الناس اللي معروفين في العهد الرومان. ممكن. شي حوايج، واخا هما غير تماثيل، ولكن خصنا نحترموا المتتبعين ديالنا. هذا كله متحف. ديال الرومان سيفيا، التاريخ ديال المغرب. هذا واحد السوق اسبوعي هنايا في اشبيليا كيف تتشوفوا، هنا الناس يفطروا. كاين واحد بحال شكل السفنج هنايا تيصايبوه تيفطروا به الناس. هذا هو السوق الاسبوعي، فيه الخضرة، فيه الحوايج، فيه الصبابة. هذا تيكون تقريبا من الجمعة للجمعة، معروف هذا السوق هذا. Este fabricante viene. Poco a poco, ¿no? Sí. تفاح دار هنايا 2 اورو 2 كيلو. Dos melones 5 euros. ¿A cómo son los tomates de pera? 2,50 los kilos. تقريبا العيالات بزاف كيبيعوا هادشي الخضرة وال dessert كيف تتشوفوا هنا. Prueba la pera, da un poco. Los ajos, unos 50 kilos de ajo castaño. Sí, hay dos los arcos. تقريبا الله بدا تيعمر الصباح هذا. هادو الحوايج. المهم السوق كله بحال هكا حتى الاخر ديالو، الناس يتقداو بحال سوق الحد عندنا حنايا اللي قريب لكازا. ايوا هادشي اللي كاين. السلام عليكم اخوان اخوات. هنايا كاين واحد الفندق جينا ليه هنا في سيفيا. بصراحة اي واحد بغى يجي سيفيا يجي هذا الفندق هذا، مولاه راه مغربي والمعاملة ديالو الصراحة طيب لواحد الدرجة ما تتصورش. حدا نيت واحد السناك سميتو اسطنبول كباب، هو معروف. شي بالنسبة الى نزلتو في ال centro ديال سيفيا، خذوا النمرة 25 يحطكم حداه. هذا هو الباب ديال هذا الفندق هذا، سميتو كاسا سلمى. كاسا سلمى صراحة فيه les chambres زوينين ونقايه بحال ال style ديال الشفشاون. الناس اللي مشاو للشفشاون راه غادي يعرفوا هاد الديكور. وحدا هاد السناك هذا كباب اسطنبول. المهم غنمشيو باش نشوفوا هذاك البيس اللي قلنا لكم اللي غادي ننزلكم تقريبا حدا هاد الفندق هذا. يعني مشيت في ال centro ديال سيفيا غادي تلقاو هذاك البيس النمرة 25 ديال البيس. هانتوما الشيء راهو غيبان لكم الفندق حدا ملاصق مع هذاك السناك. صراحة يعني الفندق رائع بزاف، لا chambre لا بلاصة ديال الماء، فيه ال cuisine فين تاكل، فيه الفطور في الصباح، رائع صراحة. والثمن مناسب، الثمن مناسب بزاف كاع، تقريبا واحد 20 اورو الليلة حتى ل 25، راه مقارنة مع شي فنادق هذا احسن وافضل. ومولاه الله يعمر هذا درويش بزاف.